شيء عجيب. طيب الأسوأ من كده يتكلم عن الربا. تكلم الصادق المهدي عن الربا. ماذا قال عن الربا؟ طيب أسمع الكلام ده كويس. شوف كلامه عن الربا. أول حاجة طبعا افترض افتراضات عجيبة. قال الربا حرم في زمن النبي عليه الصلاة والسلام لأن النقد لم يكن موجودا. النقد لم يكن موجودا، وهذا باطل. باطل لأن الله جل وعلا يقول في زمن يوسف وشروه بثمن بخس دراهم. قال لك ما في منه معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال عن أهل الكهف فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة. شنو يعني؟ عملة في عملة. كيف يكون ما في عملة؟ الصادق مهدي قال شنو؟ أسمع كلام ده كده. قال وسعر الفائدة اليوم في إطار المؤسسات المالية التقليدية يقوم بوظائف نقدية ومالية لا غنى عنها إلا إذا وجد بديل مناسب له في أداء هذه الوظائف الهامة والضرورية. خلاصة كلامه قال سعر الفائدة الزائد عن حد معين يشكل استغلالا ويضر بالنشاط الاقتصادي. قال أما إذا خلا من ذلك فإن سعر الفائدة حلال. قال ليه؟ أوريك ليه. شوف الكذب ده جاب. قال سعر الفائدة، شوف الكلام بتاعه، قال سعر الفائدة قديما كان بين إنسان وإنسان تأتيه لأخذ مال ويستغل حاجتك ويعطيك المال وترده إليه بالزيادة. قال هذا محرم. أما الآن أنت تتعامل مع بنك يملكه مجموعة من الناس. قال فلو أنه أعطاك مالا وأرجعته إليه بالزيادة وكان ذلك دينا، قال لم يكن هذا ربا إنما هو سعر الفائدة. الفرق شنو؟ يعني ذاك مالكنه ناس، هو بيعلل. قال البنك مالكنه ناس فقراء كده، جيب لي بنك مالكنه ناس فقراء، وين ذاته؟ أول حاجة ذاته ما مسلم لك له. قال البنك مالكنه ناس شنو؟ فقراء. وينون الفقراء المالكين البنك دي؟ حظهم ده. وأما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر. قال بنك مالكنه فقراء. الشيء الثاني قال البنك ما بيفرض عليك شروط. قال وهل هذا صحيح؟ البنك بيفرض ولا بيفرض؟ يفرض. قال البنك عنده صيغ بيطرحها عليك وانت توافق بها. طيب ما هذا شرط وكمان في إذعان. أخيرا الزول اللي بديك تقول له لا دي كثيرة 100 ب110 ما ب120 برجع لك 110 بس ما 120. لكن البنك ولا بتقدر تناقشه. كتب لك 2% معناه شنو؟ 2% وبيشير رهنه وبعدين كان ما قل بيدخلك الحراسة. أخير شنو؟ أخير الربا الزمان. ثم على أي أساس سيعطيك البنك المال؟ على أساس القرض. ألم يقل عليه الصلاة والسلام كل قرض جر نفع فهو ربا ومن زاد أو استزاد فقد أربى. إذن خلاصة هذا المحور الرابع الصادق المهدي يبيح الربا. أباح الربا عديم بشرط يكون مع بنوك، مع ناس حرام. قال تمشي لزول تشيل منه 100,000 مليون 2 مليون ترجع لهم 2 مليون ونص حرام. لكن كاشتها من بنك ورجعتها نفس المبلغ 2 مليون ونص برضو زيادة، شلتها 2 مليون رجعتها 2 مليون ونص، قال ما حرام. قال الفرق شنو يا اخوانا؟ والله يا اخوانا انا والله مستغرب. شوف الشيء ده شنو قال سعر الفائدة المنضبط ضرورة اقتصادية. طيب قال دي ضرورة شنو؟ اقتصادية. قال وهو شر أفضل من شر. ونحن نقول هو قال يا اخواننا اشترط في سعر في الربا انه الفائدة تكون قليلة، والرد عليه بحديث النبي صلى الله عليه وسلم درهم من الربا
يضعه الرجل في جوفه أشد عند الله من 37 زنية. الربا قليله وكثيره شنو؟ حرام.